اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ احلى متابعين في الدنيا. النهارده بقى يا بنات هنعمل مع بعض عيش الشامي بطريقه سهله جدا وبسيطه، ما فيهاش اي حاجه خالص. سهل وبسيط وجميل جدا، وطعمه ما اقولكوش بقى تحفه تحفه تحفه. معايا ده كيلو دقيق انا نخلاه كويس جدا، وهنحط عليه كيس خميره دريم طبعا معروفه، انا ما بستخدمش الا هي بنات، تحفه في المعجنات. ده كيلو دقيق هحط عليه الكيس كله، لو نص كيلو هحط عليه نص كيس. هحط كيس الخميرة كله على كيلو الدقيق زي ما انتوا هتشوفوا كده معايا اهوت، وهحط كمان نص معلقة صغيرة من الملح. هأكد تاني، نص معلقة يا بنات صغيرة من الملح على الكيلو دقيق. وهخلط هخلط بقى المكونات الحلوة اللي حطيناها دي كده مع بعض. العيش الشامي تحفة في البيت، طعمه تحفة تحفة تحفة. عملته وعجب الولاد جدا. يا سلام بقى لو انت عندك الولاد في المدرسة وتعمله لهم، كفاية نظافته وكفاية طعم. زي ما انت شايفة كده بقلب بقى الملح مع الخميرة. وكمان هحط كمان معلقة كبيرة من السكر. ليه بقى؟ عشان دي بتنشط لي الخميرة. معلقة السكر يا بنات بتنشط الخميرة. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. او حطيت معاكم اهوت معلقة كبيرة من السكر، وهقلبها كده في الدقيق. انا هعجن معاكم دلوقتي بميه، انت حابه تحطي يا حبيبه قلبي لبن وتضيف وتخليها وتخلي اللقمه غنيه، حطي لبن. عندك لبن بودر وحابه تحطي معلقه لبن بودر، يا سلام، تحفه. ماشي يا قلبي. احنا دلوقتي هنعمل ايه؟ هعجن معاكي بميه، بس طلع بقى تحفه تحفه تحفه، مش قادره اقول لكم على طعمته وريحته، بصراحه طلع حلو جدا اهو. هفضل اعجن بقى، بحط الميه، كل ما احط حبه ميه اشرب بيها الدقيق بتاعي، وما بحطش الميه كلها مره واحده. ليه؟ عشان خاطر انتي الميه تبقى كتير مثلا على الدقيق، هتبص تلاقي العجينه سالت منك، وهتعوزي تحطي دقيق. لا، احنا بنحط واحده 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 واحده، نحط الحبه اللي نحطهم نشرب بيهم حبه الدقيق اهو، واحده واحده زي ما انت شايفه كده. وافضل بقى الم واشرب الدقيق بالميه. جربيه صدقيني مش هتندمي، طعمه تحفه جدا. انا عندي ولادي ما جم مكلوه، يا ماما وانتي حاطه فيه زبادي؟ قلت لهم لا يا حبايبي، انا ولا عجناه بلبن ولا بزبادي، طب ميه عاديه خالص فتره مدفياها. انا الستاند وقع معلش، بعدله. عجنتها بميه ده اللي هي فتره، ميه فتره. ما تحطيش ميه سخنه على الخميره هتموتها لك، بنعجن بميه فتره. وافضل بقى كده اشرب الدقيق بتاعي بالميه اللي احنا حاطينها. زي ما انت شايفه كده. مش هتحطي زيت؟ اقولك لا، انا مش هحط زيت في العجينه. العجينه بتاعتنا بتاعت النهارده، اللهم صل على النبي، ملح وميه وسكر وخميره بس، فقط لا غير. افضل بقى اعجن كده فيها. بصي بشرب العجين بتاعي الميه، واحط الميه بتاعتي واحده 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 ليه؟ عشان اظبط ملمس العجينه تحت ايديا، ما عوزش ان انا احط ما احتاجش ان انا احط دقيق زي ما انت شايفه كده. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله، عليه افضل الصلاه والسلام. لو وصلتي معايا لحد كده حط اللايك والاشتراك. هنا بقى بصوا بقى، العجينه بتاعتي مش محتاجه ميه. العجينه دلوقتي بتاعتي محتاجه شويه عجن. طب انت عرفتيها ازاي؟ ملمس العجينه نفسه بين تحت ايدي وانا بعجن. انا دلوقتي بسلك ايديا من العجين. ليه بقى؟ ان انا هعجنها، يعني هعجنها دلوقتي لمده 10 دقايق.
هجيب طبق دلوقتي. بصوا اهو العجينه بتلزق في ايدي. طب انا مش عايزاها تلزق في ايديا كده، اعمل ايه؟ هقولك بطريقه سهله جدا وهتسهل عليكي العجن. ايه هي بقى؟ اما تيجي وقتها دلوقتي هقولها لك. في مقطع دلوقتي هيجي في الفيديو وهقولك المقطع ده يخص الكلام اللي انا بقوله. اهو ما انا بسلك في ايديا من العجين اهو. طب انا دلوقتي رحت فين؟ رحت اجيب طبق. ليه بقى؟ احط فيه حبه ميه، اللي هي حبه ميه دافيه من اللي انا كنت بعجن بيها. ليه؟ هقولك دلوقتي. اهو جبت الميه، بصوا حبه ميه صغننين، احط ايديا فيها يا دوبك بملس ايديا بالميه وانزل اعجن العجينه بتاعتي. الحركه دي بتخلي العجينه ما تلزقش في ايدي واعرف اتحكم فيها واعرف اعجنها كويس بطريقه سهله جدا وبسيطه. اهو زي ما انت شايفه كده اهو، املس ايدي بالميه وانزل اعجن بقى. دي بنسميها عندنا في الفلاحين بلت العجين. بلت العجين كويس قوي. ليه بقى؟ عشان اللقمه تبقى تطلع معاكي حلوه وطريه وطعمها حلو، ما تبقاش مبروله. العجينه لو انت ما اديتهاش حقها في العجن، لقمه العيش نفسها مش هتطلع حلوه. لازم تعجنيها كويس. انا هعجنها لمده 10 دقايق. انا عايزاها عجينه لينه طريه وفي نفس الوقت ما بتلزقش. افضل اعجن فيها احط ايدي في الميه وايه واعجن، احط ايدي في الميه واعجن والم كده من الجناب واروح ايه عجنه. بصي زي ما انت شايفه كده، الم واعجن الم واعجن. اهو بصي بقولك، بصي اهي ما بتلزق، هي طريه بس ما بتلزقش في ايدي اهو، طريه وما بتلزقش. وافضل بقى اعجن فيها كده شويه حلوين عشان اما اجي اكل لقمه العيش احس بطعمها، بملمسها كده في بقي، ما تبقاش مبروله كده. لما بتبقى العيش مبرول معاك يطلع مبرول معاك. يعني ايه مبرول؟ بيفتفت كده. ليه؟ انت ما اديتيش العجينه حقها في العجن. هنا بقى العجينه بتاعتي انا عجنتها كويس وجميله ازاي، بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. هعمل ايه بقى دلوقتي؟ هغطيها وهركنها شويه. هحطها يعني في مكان ضلمه لحد ما تخمر. جبت الكيسه اهو بغطيها، وهغطيها بقى بفوطه عندك، اللهم صل على النبي، بحته قماشه مثلا انت مخصصاها للعجين، غطي بيها العجين بتاعك. احطها في البوتاجاز في مكان ضلمه لمده قد ايه؟ نص ساعه. بعد النص ساعه بصوا، بعد النص ساعه يا حبايبي خمرت معايا وبقت زي الفل. في غلطه هنا بقى، انا هنا غلطتها، انا عايزه اقول لكم عليها. زي ما انتم شايفين كده انا عندي الكيس بتاعي لزق في العجين. ليه؟ لاني انا ما دهنتش وش العجينه بسنه من الزيت. لكن لازم ادهنها بسنه من الزيت. ليه بقى؟ عشان لما اجي اشيل الكيس بتاعي يشال بمنتهى السهوله. انت ما تغلطيش الغلطه بتاعتي ودهني وش العجين بتاعك بايه؟ بنقطه من الزيت. هنا بقى معايا صينيه ارشها، ابدرها كده بالدقيق، لان ده انا هعمله عيش شامي لازم يبقى كامل متكامل. لو انت حابه في المرحله دي تفرديه على رده برضو مش هيقول حاجه، هيبقى زي الفل. بس احنا عايزينه عيش شامي زي اللي بنشتريه من بره بالظبط، فاحنا هنعمله هنفرده على دقيق. لو وصلتي معايا لحد كده حطي اللايك والاشتراك، ولو لسه جديده عندي في القناه اكتبي لي في كومنت عشان ارحب بيكي. زي ما انت شايفه كده بفضل بقى ايه بكور العجينه وبخليها بنعمها تحت ايدي واحطها في قلب الصينيه على الدقيق، واعمل مسافه بين كل كوره والتانية. لازم يكون في مسافه عشان ما يلزقوش في بعض، عشان لما يرتاحوا كده العجين ما يلزقش في بعضه، يبقى حلو جدا وجميل. العجين جميل. العجن في البيت بيبقى كله خير وبركه، والخبيز في البيت بيملى البيت دفى كده
مش عارفه اقولها لكم ازاي. هنا بقى بعد ما خلصت كده وكورت العجين بتاعي اهوت، كورته بسم الله ما شاء الله، عمل معايا كميه حلوه جدا. فانا هعمل ايه؟ هغطيه وهحطه يعني وهركنه على جنب شويه. ليه؟ لا انا عايزه العجينه بتاعتي ترتاح عشان لما اجي افردها ما تردش معايا تاني، تبقى مرتاحه كده وحلوه، تبقى ما تتعبنيش في الفرد. فانا هغطيه وهسيبه لمده مده قد ايه؟ نص ساعه، ربع ساعه، 10 دقايق. كل ما انت ما تركنيه كل ما تديكي نتيجه احسن. هنا بقى بعد ما هنا ما انا سبته شويه يرتاح، انا معايا بصي بحط ايديا بصي في العجينه اهي، ما بتردش تاني اهي كده، ارتاحت وزي الفل. كده هيطلع معاكي احلى عيش في الدنيا من تحت ايدك. هنا بقى عندي نشابتين، عندي اللي هي العاديه وعندي التانية ام عجل. عندك دي او دي، الاتنين هينفعوا، الاتنين جمال جدا. طب انا لو ما عنديش دي ولا دي، عندك ايد مقشه يا حبيبه قلبي اتكسرت منك وبس تكون جديده، خدي منها الحته اللي اتكسرت اللي هي النظيفه الحلوه دي، نضفيها كويس واعمليها نشابه، تبقى تحفه تحفه تحفه. بحط حبه دقيق من تحت صغيرين، وبقى بفرد العجينه بتاعتي زي ما انت شايفه كده. طب انا عايزاه عيش عايزاه عيش مدور، هنعمله مدور. عايزاه عيش طويل كده زي اللي بنشوفه على القنوات، هنعمله برضو يبقى تحفه يا بنات وحلو. انا هعمل من ده وهعمل من ده زي ما انت شايفه معايا كده اهو. اللهم بارك اللهم بارك، جميل. وافضل افرد واعمل. هوريكي دلوقتي السمك بقى بتاعه اللي انا عايزاه. انا مش هو ده السمك اللي انا عايزاه يا بنات، زي ما انت شايفه كده حبيبه قلبي. انا مش عايزه السمك بتاعه يكون رفيع، انت لما تيجي تفرديه ولا ترفعيه قوي ولا تخنيه قوي، عايزاه بنفس السمك اللي انا وريته لكم. هعمل معاكم كام واحده كده وهوريكم برضو السمك بتاعه المظبوط تاني، وهنعمله مرة واتنين وتلاتة عشان برضو اللي ما شافش الاولانية يشوف التانية، اللي ما شافش التانية يشوف كده يعني. انا بعمل معاكم دلوقتي رغيف المدور اهو زي ما انت شايفة كده اهو. لا ما طلعش المدور اهو، باخد من جوه على بره، من جوه كده على بره اهو. لو تلاحظوا ان العجينة معايا سلسة جدا ومرنة، بشيلها كده بتتشال، بحطها كده بديرها كده بتيجي معايا، ما بتلزقش مني على الرخامة. ليه؟ لان انا مبدره الرخامة بدقيق، وفي نفس الوقت العجينة معايا اللهم بارك اللهم بارك، جميلة جدا وتحفة اهو، من جوه لبره، من جوه لبره. اهو شفتوا العيش بتاعي عامل ازاي؟ اللهم بارك، تحفة. العجينة بتاعتي برضو يعني انا ما حطيتش تحتها دقيق، تحفة برضو وشغالة معايا، لانك انتي اصلا حطها على دقيق، فهو كده كده قطعة الكرة اللي انتي بتجيبيها فيها دقيق، فيها دقيق. بصي اهو، ده كده العيش المدور اهو. بصي انا بدور الرغيف معايا ازاي، تحفة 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 اهو. ولازم تنفضيه كده من الدقيق. بصي السمك بتاع العجينة حلو ازاي، اللهم بارك، تحفة اهو. ما ترفعيش العجينة، لو رفعتيها هتعملها زي كأنك عاملة رقاق بالظبط اهو. هنعمل واحدة كمان
طب اللي انا بعمله ده بوديه فين؟ عندي صينيه حط عليها حته قماشه او ملايه قديمه، وبحط كل اللي انا بعمله ده بحطه جنب بعض وبرصه جنب بعض. بفضل ارص كده على الصينيه كده على على حته الملايه، وبعد ما بخلص بايه بغطيه عشان العيش بتاعي ما ينشفش من فوق ويعمل قشره. لازم تغطي العجين بتاعك اهو. ونفض كده واحط. خد واحده تاني نعملها مع بعض. المره دي بقى ايه باللي هي ام عجل. وافرد من جوه البر، من جوه البر. افرد العجين بتاعي من جوه البر يا بنات. اه زي ما انت شايفه كده. افضل بقى ايه افرد فيها لحد ما ايه ما العجينه بتاعتي ما تظبط معايا. يا سلام بقى لو عملت العيش ده في رمضان، ولادك هيخطفوه كده من على الترابيزه كده او من على السفره وانتوا بتاكلوا. تحفه من حلاوته بصراحه، ومن طعمه الحلو. تحفه تحفه تحفه. ما تنسيش بقى تدعيلي بقى وانت بتعمليه كده دعوه حلوه. مقاديرنا مظبوطه ما فيهاش اي حاجه خالص. اهو بنفضه بقى من الدقيق، لازم يتنفض من الدقيق اهو يا بنات. هنسيبه بقى، انا هعمل الكميه بتاعتي وهسيبها ترتاح ونرجع نسويه مع بعض. ادي هنا بقى دلوقتي حاطه انا ايه صينيه على البوتاجاز تسخن. لازم الصينيه بتاعتك يا بنات لازم الصينيه بتاعتك يا بنات تسخن. ليه بقى؟ عشان لو حطيت الرغيف على صينيه بارده هيلزق. الصينيه عندي سخنت، حطيت اول رغيف معايا اهو. هسيبه يتشمع شويه، يعني لازم ياخد الشخصيه بتاعته في الصينيه. يعني ايه ياخد الشخصيه؟ يعني يتشمع كده ويبقى حلو. وبص تلاقيه ابتدى ايه اللون الرغيف يتغير. يعني بدل ما هو فاتح كده تلاقيه ادى يعني ايه على لون غامق كده، وابتدى يعمل فقاعات كده. اعرفي ان كده الرغيف بتاعك اتشمع، وتحطيه تحت الشوايه يكمل السوا بتاعه، وهتلاقيه قب كده وبقى جميل وتحفه. انا عندي البوتاجاز بتاعي مشغله الشوايه بتاعه البوتاجاز ماشي ومستني. بص اهو ابتدى بصي يعمل فقاعات اهوت، ولونه ابتدى يتغير اهو. كده اتشمع معايا كده خلاص، كده اتشمع كده. عايز يتحط تحت الشوايه عشان يكمل السوا بتاعه. بص اهو هاخده بقى كده واحطه تحت الشوايه يكمل التسويه بتاعته. عندي هنا اهو صينيه تانية بس دي كانت مبلوله، فانا هسيبها تنشف من الميه. طب انتي بتسوي العيش بتاعك على ايه؟ بسويه على نار متوسطه. على نار يا بنات متوسطه من فوق، والبوتاجاز من تحت الشوايه شغال. بصوا اهوت. بصوا انا بوريكي العيش بتاعي وهو بينتفخ فين، بينفخ كده في الفرن من تحت. تحفه تحفه تحفه. بصوا اهو اتنفخ اهو وجميل ازاي. انا عندي الصينيه بتاعتي دي بقى خلاص كده سخنت وبقت زي الفل. احط بقى فيها الرغيف بتاعي اهوت، برضو ياخد الشخصيه بتاعته اللي هي ايه ان هو يتشمع كويس ويبتدي يعمل فقاعات كده. اروح حطاه تحت الشوايه. اول ما الاقي العجينه بتاعتي لونها اتغير وابتدت تعمل فقاعات صغنونه كده، اروح واخداها واروح حطها تحت الشوايه.
فانت عندك كده العيش بتاعك اتشمع. اللهم بارك اللهم بارك، تحفه. وانت واقفه برضو تخلي بالك من اللي في الفرن علشان خاطر ما تسيش عنه ياخد معاكي لون. بص اهو، دخلت الصينيه دي وخرجت التانية. عندي هنا بقى ايه مصفى حاطه فيها حته قماشه اهي ملايه قديمه عندي، وهحط العيش في قلبها واروح ايه مغطيه، اغطيه كده بالايه بحته الملايه. احط عندي هنا الصينيه، صينيتي سخنه، احط في قلبها العيش بتاعي على طول اهو. انا هنا جيت احط العيش اتحط على بعضه، ها، وجيت عشان اشيل واحد ما اتلزق، ما رضيش، ما عرفتش اشيله. اعمل ايه؟ اسيبه زي ما هو كده، وهو كده كده هيستوي، كده كده يا بنات هيستوي. لو انت عملتي زي ما انا ما عملتي كده، هو كده كده هيستوي يا بنات، وهيتنفخ وهيبقى زي الفل، وهتعرفي تفصليهم عن بعض. بصوا انا بوريكم هنا، بصوا العيش اهو، بوريهولكوا ازاي تحفه ازاي، وريحته حلوه جدا. زي ما انت شايفه من كده. هعمل معاكم كام رغيف كده، وهكمل طبعا بقيت الكميه كلها مع نفسي. هنا هو انا كنت بشوف اللي في الفرن، بدير الصينيه كل شويه، افتح الفرن وابص عليه عشان ما ياخدش معايا لون بزياده، او لا قدر الله العيش يتحرق مني في الفرن. لو وصلتي معايا لحد كده حط اللايك والاشتراك. هنا بقى انا بعمل معاكم هنا رغيف على البوتاجاز من فوق. لو انتي يا حبيبه قلبي ما عندكيش بوتاجاز وعندك شعله مثلا، وحابه تعملي رغيفين للولاد، هعمل معاكي كام رغيفين كده من فوق، اوريكي ازاي بيستوي. بصراحه تحفه تحفه تحفه، وطري وجميل جدا وحلو. طبعا الحته الاولانيه بتاعه الرغيف ده ما جاتش كلها، فانا بسيبه ياخد شخصيته من فوق، وافضل ايه اقلبه على اليمه التانية لما يتشمع برضو. بصوا اهو، وافضل اقلب فيه يمين وشمال زي ما انت ما شايفه كده اهوت، لحد بصي ما ابتدى ايه يتنفخ معايا اهو. ادام اتنفخ معايا كده يبقى هو كده بيستوي من جوه، بيستوي كده من جوه. بص اهو، افضل بقى ادير فيه كده اهوت زي ما انت شايفه، وهقلبه تاني على الجنب التاني اهوت. بصي بقلبه اهو على الجنب ده. انا عندي هنا حته مثلا ايه من الرغيف من الجنب بتطلع بخار، احط المعلقه بتاعتي، المعلقه اللي انا بقلب بيها، او ايا كان بقى اللي في ايدك بتقلبي بيه بقى العيش، لحد اكتم البخار جوه الرغيف عشان خاطر يسوي لي بقيه الرغيف من جوه اهو. لقيت نفخ معايا وزي الفل كده. الرغيف اللي انا عاملاه ده كده استوى خلاص، ده كده خلص واستوى. ولونه بقى تحفه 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 زي ما انت شايفه كده. بصي اللهم بارك اللهم بارك، حلو جدا. هعمل معاكم كمان واحد من فوق. لازم الصينيه تكون سخنه اهو. هسيبه كده لما ياخد ايه التشميع التمام عشان اعرف اقلبه اليمه التانية. طب لو العيش بتاعك مثلا اتشمع ولازق، بالراحه كده بالمعلقه بتاعتك. بصي شوفي انا بعمل ازاي ايه في الرغيف، بالراحه بالراحه خالص، بمشي المعلقه تحت الرغيف بالراحه، هتلاقي الرغيف بتاعك ايه سلك وبقى زي الفل، وهتعرفي تشيليه. انا هنا لما لقيته اتشمع قلبته عليه الاتجاه التاني اهوت،
الاتجاه التاني هيتشمع هقلبه على الاتجاه ده، هفضل اقلب واعمل فيه لحد ما لقيت نفخ معايا واستوى وزي الفل. بصي اهوت. تحفة تحفة تحفة. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله، عليه افضل الصلاة والسلام. بصي افضل اقلب فيه اقلب فيه. بصي بدوس بالمعلقة بتاعتي على الرغيف، هتبص هتلاقي دلوقتي قب بقى جميل وزي الفل. بقلبه على اليمة التانية يا بنات زي ما انتوا شايفين كده. بصي الرغيف بيقب ازاي اهو كده. في المرحلة دي كده بقى ايه، استوى من جوه، بيستوي كده من جوه، البخار بيستوي الرغيف من جوه. زي ما انت شايفة كده. اللهم بارك اللهم بارك، تحفة تحفة تحفة. بس الرغيف اللهم بارك كده بقى يا بنات. انا خلصت العيش بتاعي كله اهوت. اللهم بارك، تحفة ازاي، اللهم بارك. بصي الرغيف عامل ازاي، طري وطري جدا. بصي بطبقه قدامكم اهو، بصي بقولك بصي طري. حتى التاني اللي احنا عملناه على على البوتاجاز من فوق اهو طري وجميل قوي. هنا بقى قطعت العيش اهوت وهوريهولك دلوقتي. بصي اهو. لو عجبتك الحلقة بقى ما تنسيش لايك وشير.